السلام عليكم. اليوم راح نشرح طريقة غسالة أرجليك 8 كيلو زائد. عنا هون مفتاح البرامج. طبعا هون اطفاء على الخالص، اطفاء او تشغيل. بنختار البرامج اللي بعدها. عنا برنامج الابيض، درجة حرارة 60، ساعة و57 دقيقة، 1000 دورة. البرنامج اللي بعده كمان برنامج الأبيض، درجة حرارة 60، 1000 دورة، بس 3 ساعات و19 دقيقة. عنا البرنامج اللي بعده برنامج غسيل الحرامات. حرامات طبعا تكون خفيفة، ما تكون كمان تقيلة كتير. درجة حرارة 40، 800 دورة، دقيقة و26 دقيقة، ساعة و26 دقيقة عفوا. عنا بعدها الغسيل متسخ جدا، 2 و40 دقيقة، درجة حرارة 90، 1000 دورة. هي طبعا درجة غليان. وعنا اللي بعدها برنامج قصير، 28 دقيقة، 800 دورة، 30 درجة حرارة. عنا بعدها برنامج هزري، برنامج 14 دقيقة، درجة حرارة 30، 600 دورة، 14 دقيقة. عنا البرنامج اللي بعده برنامج القمصان، درجة حرارة 60، 600 دورة، ساعة و51 دقيقة. برنامج القمصان. هون عنا برنامج تنشيف إضافي بارد، 1000 دورة، 12 دقيقة. هذا البرنامج بس تنشيف، يعني ما بيعمل أي شي غير تنشيف. عنا برنامج اللي بعده تبحير، شطف يعني من دون حرارة نهائيا، 1000 دورة، 19 دقيقة. برنامج اللي بعده برنامج من دون تنشيف نهائيا مشان الجعلكة، 44 دقيقة، 600 دورة، ما في حرارة نهائيا. عنا برنامج اللي بعده برنامج الصوف، درجة حرارة 40، 600 دورة، 59 دقيقة الصوف. نجي بعدها برنامج الغامق، الألوان الغامقة جدا، 40 درجة الحرارة، 800 دورة، ساعة و39 دقيقة. عنا هون برنامج البرادي، درجة حرارة 40، 800 دورة، 2 و6 دقايق. برنامج البرادي بس هذا بتوقع برنامج فاشل، يعني البرداي مو بحاجة لهالوقت، يعني هالزمن. بعدها بيجي برنامج الملون، درجة حرارة 40، 600 دورة، ساعة و50 دقيقة. نجي بعدها كمان برنامج ملون، بس درجة حرارة 40، 800 دورة، وساعة و40 دقيقة. هاي هون عنا البرامج كلياتها. عنا هو الاستعمال الأساسي الأبيض، والأبيض درجة تانية، والتنشيف، والسريع، والتبحير الإضافي، والملون. يعني هدول البرامج الأساسية يعني. نجي لهون عنا الزرار، في عنا اختيار الحرارة، فيك تختار الحرارة اللي بدك اياها. طبعا هيك من دون اي حرارة نهائيا، بتحسن بتحددها على كيفك. عنا الزر اللي بعده زر اختيار سرعة دوران. طبعا كل ما خففت سرعة دوران بخف الزمن، يعني لانه بيختصر مرحلة دوران كاملة. طبعا عندك هون من دون دوران، هاي الاشارة ما في دوران نهائيا، وانت فيك تختار السرعة اللي بدك اياها. عندك الزر اللي بعده غسلة إضافية، يعني تبحيرة إضافية. طبعا بيزيد الزمن لأنه في منسوب مي بده يرجع ياخده ويكبه. في عندك برنامج اللي بعده هزلي بالجرام، غسل سريع، يعني بيختصر من الزمن. يعني هي ساعة و40 دقيقة، ساوى الزمن ساعة و11 دقيقة. وعنا بعدها برنامج ارتفاع منسوب المياه، مجرد ما تضغطه بيرتفع منسوب المياه. والزر اللي بعده الباشلة والباكلة، البداية والنهاية. الابداء بعد ما تعير برامج تضغط البرنامج الابداء، تاخذ البرنامج اللي بدك اياه وبتشتغل. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة.